السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي. اعتذر عن التأخير، أنا كنشوف كومنتيرات وراكم كتشجعوني، شكرا لكم بزاف، والتعليقات الجميلة، وراني كنجاوبكم وعليه شوية ضغوطات، ولكن كنحاول أن كل مستوى نصيب ليه شوية شوية شوية. داكشي علاش كنتأخر، ولكن كنحاول نجاوبكم كلكم. لكن قبل ما نبداو ان شاء الله، دابا راه 9:04 ديال الصباح فاش كندير لكم الفيديو. كنهضر بشويه لان ما نضطر ناسين. اول حاجه قبل ما تنساو انكم تحاولوا تشجعوني باشتراك فضلا ليس امرا اذا كان ممكن، ولايك. كومنتاتكم كيشجعوني بزاف كيحفزوني، وكنتمنى نتواصل معكم على طول. اذا اليوم غادي نهضروا فين وصلنا بالنسبه للفرنسي. اليوم خوتنا وصلنا لسيكونس 5. Séquence 5. Faire la description d'un animal et intégrer dans le récit. نوصف واحد الحيوان وندخلو في الغيسي. دونك غادي نقراو النص ونجاوبو لهاد لي كيستيون. Les éléphants. Pendant 10 jours, les éléphants descendirent vers les terres basses. Leur vie était belle, leur cerveau était délicat, leur sens plein de subtilité. Ils avaient la vision précise, l'odorat fin, le tact sûr, l'ouïe vive. Énorme mais flexible, pesant mais agile, elle explorait les eaux et la terre, cueillit, déracinait, pétrissait avec ses trompes en nervures qui s'enroulaient comme un serpent, et traînait comme un ours, travaillait comme une main d'homme. Leur défense en ivoire fouissait le sol d'un coup de leurs pieds circulaires. ils écrasaient leurs ennemis. دونك هنا بغا يقولنا بان هادي عشرية من الحيوانات هبطوا الارض اللي كاينه لتحت، لي تيغ باس، الاراضي التحتيه. هبطوا، كانت الحياة ديالهم زوينه بزاف، العقل ديالهم كان طري. لوغ سونس بلان دو سوبتيليتي، يعني سوبتيليتي هي لطافة، يعني الأحاسيس كانوا مليئين بلطافة. كانت عندهم واحد الرؤية حادة، كانت عندهم لودوغا اللي حاسة الشم زوينة، اللمسة زوينة، كان عندهم السمع حتى هو حي. دونك هنا كيوصفوه لي ليمون، كيوصفوه لي زيليفون، اعتذر، كيوصفوا لي زيليفون انورمي فليكسيبل، كانوا ضخمين ولكن بحال تنقول حنونين. بيزون مي اجيل، الاكسبلوري لي زو، كانوا كيكتشفوا الوديان والاراضي. كويي، تيقطعوا وتيقلعوا. بيتريسي افيك سي ترامب او نيرفور كي سون رولي كوم ان سيربون، ولكن راه يقدروا يغدروا بهذاك الترامب اللي هو هذا النيف، يقدروا يغدروا بيه كوم ان سيربون بحال الحنج. اتريني كوم ان اورس، وكيشبهوا الدبابه في شي حاجه. ترافايي كوم اون مان دوم، وكيخدموا بحال يد الانسان. لو ديفونس اون ايفوار فويسي لو سول. لو ديفونس ديفونس هما هادوك اللي تنقول مثلا المدافع ديالهم اون ايفوار، هما المدافع بحال القرون كيدافعوا بهم الهجم شي واحد. وكو دو لوغ بيي سيركولير، عندهم رجلين دايرين بحال هكا. ازيكرازي لوغ زينمي، وكيتحداو ولا كيواجهوا الاعداء اللي كانوا قدامهم. هنا السؤال الاول قال لك هنا بدا صفحه 144 144. Je cherche dans un dictionnaire le sens des mots suivants. نقلب في الديكسيونير على هاد المعاني. subtility عندي جنب subtility كتعني فينيس، لطافة. لودوغا اللي هي حاسة لودوغا حاسة الشم. دونك انا درت والوني ما لقيتهاش، درت لوني. تلوني تا عنده علاقة بحاسة الشم. لو تاكت يعني لمس او لمس توشي. لوي ايكوت، لوي هي حاسة السم، مي انا درت تما كليكوت لان ما لقيتش من واحد اخر، ولكن نفس المعنى. اجيل اليز، ملي تنقولوا اجيل كتعني خفيف او نشيط، او اليز يعني مرتاح، هو خفيف ومرتاح. نيرفيور غاسين، هنا تيقصدوا بها العرق او الضلع، تيقصدوا بها العرق او الضلع ديال الشجره مثلا. اتخاندق، هاد الكلمه هادي هي اللي ما لقيتهاش، ما قلب عليها، اعتذر. دوزو للتمرين الثاني. هنا قال لك جو ديسيني كرسم سيغ ليماج في الصورة لي بارتي دو كور، أجزاء الجسد ديال دي زيليفون لهاد الفيالة كي سون سوليني دون لو تكست، اللي اسطريهم تحت التكست. شنو كاين؟ ترامب اللي قلنا هو هذا، شتو هذا هو ترامب، هذاك النيف الطويل ديالو.
هذاك 30. لوغ ديفونس هما هادو، هما بحال القرون كيدافع بيهم. شنو عاوتاني؟ لوغ بي هما هاد الرجلين. حنا بالنسبه للحيوان تنقولوا لي بات، الانسان لي بي، ولكن هما قالوا لي بي ما عرفتش علاش. نورمالمون خصو يقول لي بات الحيوان، ولا يمكن هما تيهضروا على الشخصيه اللي هي الفيال داكشي داروا لي. داكوغ، هادشي اللي كاين هنا. بالنسبه للثلاثه جو ريليف لا ديسكريبسيون دي زيليفون كومبليتون التابلو. الثلاثه تيقول لك استخرج اوصاف ديال هاد لي زيليفون من خلال اكمال هاد الجدول. الور جينيرال. الور جينيرال هي الهيئه العامه، يعني كيفاش داير في الشكل. نورمالمون كيفاش كنهضروا عليه، كيفاش داير خوتنا في الله. قال لك اودي داير فيزيون بريسيز، عنده الرؤيه حاده، يعني كيشوف من بعيد. اودوغا فان، اودوغا اللي هي حاسه الشم زوينه. لو تاكت سيغ، اللمس اللي هو حاد. والويفيف والسمع اللي هو حي، يعني كيسمع مزيان من البعيد. هادي الور جينيرال، الهيئه العامه. دابا ندوزو للتخام. تخام في النص كيفاش قالنا نديرو؟ تخام نيرفيور، يعني انت بحال حادين تقريبا، ولا يقدر يغدر بيهم ولا. هاي نيرفيور. ديفونس اون ايفوار. ديفونس اون ايفوار. بيي سيركولير. بيي سيركولير. داكوغ. اين بيي سيركولير. اوكي، كملوا. الا كان شي سؤال شي استفسار شي خطا كتبوا لي في كومونتير، انا من الناس اللي متواضعين. الا كان شي خطا شي حاجه نتناقش معكم ولا انا نحفظو ماشي مشكل. ندوزو هنا السؤال 4. parmi les propositions suivantes. اعتذر حتى انا دابا في بيتي كنصور. parmi les propositions suivantes، من خلال هاد الاقتراحات التاليه، جو شوازي l'ordre de la description qui convient. نختار الوصف المناسب. هنا قال لك دي جينيرال او بارتيكولي، يعني من العام من الخاص. شنو بغا يقصدوا بهاد الجينيرال؟ جينيرال هي فاش كنوصفوا شي واحد، كنوصفوه كله في الاول، وعاد كنمشيو مع الديتاي، كنوصفوه كيفاش داير، عاد رجليه، نيفو، فمو كيفاش داير هكاك. هادشي اللي بيقصد بجينيرال و بارتيكولي. بارتيكولي جينيرال من الخاص العام، يعني هاد لي فوا هاد الفيل فاش وصفوه هنا، وصفوه بالصفه العامه في الاول. قالك عنده عيني كيفاش دايرين وطرومبا، عاد دخلوا شويه بشويه. فهمتوني؟ دونك دو جينيرال و بارتيكولي، من العام للخاص. ماشي مشاو تخصصوا في حاجه وحده، قالك عنده رجلين، عنده الودنين، عنده لاكو. لا، قالك كيفاش داير هو هنا. قال qu'ils élevant descendir leur vestibule, leur cerveau était délicat, leur sang plein. دونك نبداو كيوصفو كيفاش داير هو وهكا. ils avaient، هاي ils كتعني جمع مذكر السالم ديالهم. ils avaient يعني عندهم لا فيزيون وعندهم لو دوغا. دونك هنا هادشي كيبين لينا انه وصفوا لنا من الجينيرال البارتيكولي، يعني من العام الى الخاص. من الخاص للعام. هنا قالك دي او هو فوق، دي او هو فوق، وبا لتحت. يعني هنا انا كرشيت جوج الحوايج. كرشيت الاولى لان وصفوه من جينيرال بارتيكولي، وكرشيت الثالثه من او لبا. يعني شنو؟ يعني من الفوق لتحت. هو بدا من الراس، بدا من عينيه، من ودنيه، من نيفو هابط، الرجلين هابط. دونك انا كرشيت هاد الجوج. داكوغ، كملوا. هنا قال لك j'indique les parties du corps qui correspondent. فاش نقولوا في لا ديسكريبسيون لي بارتي دي كور، هما الاجزاء ديال الجسد. اجزاء ديال الجسد ديال الحيوان، سواء السفليين او العلويين على حسب. دونك هنا قال لك لي بارتي دي كور qui correspondent لا فيزيون. كيفاش دايره لا فيزيون؟ لا فيزيون هي الرؤيه. كيفاش دايره لا فيزيون؟ لا، انا شنو بغا يقصد بلا فيزيون؟ بغا يقصد بلا فيزيون هي الرؤيه. شنو اللي وصف هنا في الرؤيه؟ وصف العين، العين. ها هي. قال لك ازافي لا فيزيون بريسيز، كانت عندهم الرؤيه حاده. عوض ما يقول لك كيشوف من بعيد، قال لك كانت عنده الرؤيه حاده. هنا لودوغا. شنو قلنا لودوغا في الشرح؟ قلنا لودوغا في الشرح هي حاسه الشم. دونك لو ني هنا بغا يقصد بها هو لو ني نيف. والطاكت، والطاكت هي حاسه اللمس، لا ما اليدين. الوي عينيه. هنا بغا يقول لك ان كل حاجه، كل حاسه شنو هي الحاجه اللي كتمشي معاها. داكوغ.
الوي هو لو. قلنا حاسة السمع يعني لوغي، الودن. داكور. جو بروبوز كنقترح اون كاركتيريزاسيون ا سي 4 سونس. كنقترح واحد كاركتيريزون يعني كلمات ملائمة للوصف ا سي 4 سونس، هاد 4 المعاني. لا فيزيون، قلنا لا فيزيون اللي هي لوي. كاركتيريزون باش وصفناها هنا، ها هي القاعدة. ديما تنقول لك في الدروس سيروا القواعد، فهموا القاعدة راه نصف جواب السؤال. بي سيركولير غروس، ها هما كاركتيريزون هما الصفات اللي عطيناهم لهادوك الحوايج مثلا. داكور. دونك هنا قال لنا لا فيزيون هي لوي، يعني الرؤية هي العين. والعين كيفاش توصفوها؟ بريسيز، حادة، كاينة في النص. لودوغا شنو لودوغا؟ هو لو ني، النيف. دونك كيفاش داير لو ني؟ فان. عندنا راه فان، راه كاينه فان هي النهايه. انا تيقصد بها النهايه، فان تقصد بها انه عنده هذاك الانف اللي زوين ولا مثلا، فهمتوني. لو تاكت اللي هو اللمس، اللي هي بارتي دو كور، الجزء في الجسد اللي هي لا مان، اللي هي سيغ. كاركتيريزاسيون سيغ. عندنا هنا لوي اللي هي حاسة السمع، اللي عطيناها لوغي، اللي عطيناها فيفا كاينه في النص. داكور. Non, je relève les trois comparaisons qui montrent l'importance de la trompe des éléphants. قال لك استخرج، جو ريليف استخرج ثلاث مقارنات. كومباريزون هي مقارنة كي مونطخ اللي كتبين لينا أهمية لا ترومب، اللي كتبين لينا أهمية هاد لا ترومب هادي. شتوها؟ أهمية لا ترومب دي زيليفون. كومباريزون 1. كومباريزون يعني جملة المقارنة الأولى. الجملة المقارنة الأولى شنو قال فيها؟ قال لك أودي ترامب كي سونغولي كوم لو سيربون. هذاك ترامب اللي كي سونغولي اللي كيدور بحال الحنش. والمقارنة الثانية قال لك ترامب اتخني كوم ان نورس، عنده هذيك ترامب اللي دايرة بحال الدبابة. مزيان. المقارنة الثالثة ترافايي كوم اون مان دوم. المقارنة الثالثة كومباريزون اللي هي الترومب هادي، هداك النيف طويل تيخدم بزاف بحال يد الانسان. داكور. ندوزو لبي. مش عندك لي تخوا زاكسيون لي انا واخا كنزرب راه كنشرح لكم بالدقائق كلمه كلمه، لان ما باش نعطيكم فيديو فين ساعه ولا 40 دقيقه غادي تملوا. لا، ما يكون فيه 10 دقائق 15 دقيقه حتى 18 ويكون مفهوم مشروح كله. j'indique les trois actions liées à ces comparaisons. j'indique يعني نعين les trois actions. فاش كنسمو اكسيون كنقصدو بها ردود الافعال. راه قرينا في لي غيسي لي زاكسيون هذيك اللي كانت في الدار ديال الدبابه، ما عقلش شو سميتها. لي زاكسيون هما الافعال ولا الردود. فاش نقول لك انا جو مارشي، انا تمشيت، يعني لاكسيون هو التمشي مارشي. فاش نقول لك جولي، لاكسيون ليغ هي قريت، الحركه ولا الفعل. اتفقنا؟ لي زاكسيون هما الحركات ولا الفعل. شي حوايج كنقولهم لك ديما حاول تشدهم. داكور. دونك كومباريزون 1، المقارنه الاولى. اشنو قالوا هنا؟ قالوا كيفاش جاو كيهضروا على لي ترومب. قالك افيك سي ترومب اون يرفير كي سونغولي، ها لاكسيون ها الفعل سونغولي. اتريني ها الثاني اللي كان حداه كومباريزون كوم، هما بغاو لا كومباريزون. ها ترافاي. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم الاخوان في الله، اخوتنا في الله، وحنا خوتكم في الله. فهمتوني؟ ها المقارنه كومباريزون 1 سونغولي. هادو هما الافعال، هادو هما ردود الافعال اللي كانوا مع هاد لو كومباريزون ديال ترومب، يعني بغا يكون معاهم علاقه. نمشيو للصفحه 106. لا اعتذر باقي ما كملتش، اعتذر. Je précise si ce texte exprime une impression positive ou négative sur les éléphants. Je précise أحدد إذا كان هذا النص يعبر عن تعابير إيجابية أو سلبية للحيوان. هذا النص هذا اللي كنوصفوه هذا كيعطينا هذا النص هذا كيعطينا تعابير إيجابية، كيوصفوه باللي هي زوينة. قالك الحياة ديالو كانت زوينة، الحياة الفيالة، العقل ديالو كان طري، احاسيس ديالو كانت مليئه بالسبتيليتي، اللطافه. دونك انا كيعطينا افكار ايجابيه. داكوغ. بوزيتيف. انا غادي نديرو بوزيتيف. هاهي بوزيتيف الاخوان، هادي غادي نكتبوها انا اللي ما كيبانش لي. هاهي بوزيتيف. انا قال لك جو ريليف لي مو او لي اكسبرسيون كي لو موند. استخرج كلمات او تعابير التي تدل عليه. شنو هم مبين؟ هاهم السطر الاول. leur vie était belle، حياة كانت زوينة. leur cerveau était délicat، leur sens plein de subtilité.
اوكي وحنا غاديين. دونك غنكتبو تلنا كاع، كتبو تلنا. دابا نمشيو للصفحة. وصلنا خوتنا في الله الصفحة 146. انا قال لك جو ريليف لا ديسكريبسيون دو سو شان كومبليتون لو تابلو سي دوسو. نكمل هاد المواصفات ديال هاد المش اون كومبليت من الطابل. قال لك جافي ان شا كي تي غران، كان عندي واحد القط اللي كان كبير. elle était gris بلون، كان غري وبيض. elle avait le poil court، كانت عنده لو بوال قصيره. et les yeux bleus، عيني زرقين. les oreilles pointues، ولا لي زوغي الودنين حادين. et de longues moustaches، عنده موستاش طويل. ses pattes étaient blanches، هاد الكرجين كانوا بيضين. et sa queue était longue، والديل ولا الزنطيط كان طويل. elle était très mignon et très gentil، كان يعني مينيون يعني بحال زويون، وكان جونتي ظريف. الوغ هنا بارتي دي كور ديكريت شنو يوصفنا؟ هنا كاركتيريزون بوال كور، زيو بلو، هادو اللي وصفناه هنا. لي زوغي بوانتو، موستاش لونغ، بات كو بلانش. تالا رجعنا تلقاو معايا في النص صافي. دابا جو بال دو مون انيمال بريفيري اون دو تخوا فراز، نهضر على شي حيوان في جوج سطورة ولا ثلاثة. دونك هنا فاش كيعطيوكم تكتبوا بحال هكا، تكتب شي حاجة مثلا، تكتب يعني شنو هادي. انا عارف تقدر تكون انت ضعيف في الفرنسي، تقدر تكون ما كتعرفش، تقدر تكون لكن انت كتعرف تكتب مزيانه، لكن انت كتعرف تكتب وناقصك التعابير. كل هذا تحفظ منه كلمات. هنا كنهضروا على الوصف، حفظ هادو، شد هاد المواصفات هادو حفظهم. سيبتيليتي ديليكا حفظهم. اي درس دخلتي فيه حفظ غير جوج كلمات ثلاثة ولا أربعة غادي نساعدوك. هنا ما عارفش كاع تكتب، ما عارفش تكتب، ما عارفش تكتبو والو، حتى شي حيوان شدها ودير هاد النص هذا دير ليه كوبيكو، ماشي كوبيكو لي نوو. انا نعطيكم اش كتبت انا. جافي انا كتبت بحالو ولكن غيرت واحد شويه. جافي ان شيان كي تي غران، كان عندي واحد الكلب. هنا درت جافي لي فيرب فوالا بارفي حيت كنهضر على شي جافي عندي املك. elle était noire، كان كحل. elle avait les pattes blanches، كان عنده رجلين بيضين اي غروند. صافي جوج سطورة ولا ثلاثة، جوج وربع كاع ما كاملينش. كتبت دخلت هاد العناصر اللي كاينين هنا، هما جافي هضرت على الحيوان ديالي وعطيت المواصفات غران كور. صافي مرينا ما عنده بس، بلا ما يخلعوكم هادشي. داكور يلا نكملو. هنا قالك جو كونستيتيو افيك لي مومبر دو مون جروب، نصيب مع اعضاء الجروب اون بيتيت بانك دادجيكتيف. هنا البنك هي البنكة، ولكن هنا بنك ما قصدوش بها البنكة، انما قصدو بها اون بيتيت بانك، واحد المعلومات صغيرة ديال الوصف بور ديكريغ لانيمال شوازي بور نوتر بروجي. الا قالك المستر تكتبوا لهاد البروجي غتختاروا شي حيوان وتختاروا هنا كيفاش داير، هنا مع الجروب. صافي حتى حاجة ما صعيبة، حتى حاجة ما صعيبة. انا قال لك après avoir lu le texte، من بعد ما قريت التكست جو بو فيريفي، نتاكد سي جو سي ريبيري، واش نقدر نجبد لا ديسكريبسيون دان انيمال. انا في نظري وي، وكل واحد نتوما جاوبوا بصراحه وي ولا نو. واش كتقدروا تجبدوا المواصفات ديال الحيوان ولا لا؟ واش كتقدروا تجبدوا الخصائص ديال البارتي ديالو؟ واش كتقدروا تجبدوا التعابير ديالو في التكست؟ انا بالنسبه ليا وي، مكتبش عليكم. كملوا. قال لك انا ريكونيتر لي بارتي دو كور. هنا كنا كنوصفو، اما انا غادي نتعرفو. ريكونيتر جايه من نتعرفو على اجزاء الجسد ديال الحيوان. عندنا واحد الحيوان اللي كيبان لكم بصراحه بيزار غريب، هو متنوع. شوفونا داكور ما نضربوش. نكملو. اون مابويون سي لي زانديكاسيون سيفونت، من خلال هادو يعطينا جونتور لي زانيمو. جونتور هي ندور على لي زانيمو ريبريزونتي دون سو ديسان، ندورو على الحيوانات اللي كاينين. اش كيبان لكم؟ كاين هنا هاد الراس هذا ديال البقره، ها هي فاش، داكور ها هي فاش، ندورو عليها البقره. كيبانو لنا لي بات ديال الحوت ديال الشيان بحال هكا. ها هو بواسون هو الحوت، ها الشيان هو الكلب، ها هو كانار مثلا. هنا كيبان واحد الديل، واحد الزنطيط خضر ديال كروكوديل تيمساح، ها هو كروكوديل. هنا كيبان هاد اللون ديال التيغر اللي هو التيغر النمير. هنا كيبان هاد اللون هذا، معرفت شنو هاد اللون، معليش مع الرسم. داكور باش نكملو. جانديك لي بارتي دو كور كي كوريسبوند ا شاك انيمال ا بارتير دو ليماج. جانديك نعين اجزاء ديال الجسد كي كوريسبوند ا شاك انيمال، يعني لانيمال الحيوان و بارتي دو كور. مثلا كروكوديل، اشنو لقينا هنا في كروكوديل؟ تمساح. لقينا في لاكو
كروكوديل عنده هاد لاكو في هاد اللون داير بحال هكا. مشينا لفاش، الحيوان التاني فاش، غنبداو من لنا ها هو فاش. شنو عنده شنو درت انا؟ عنده لابوش الفم، عنده لي كورن كرون، عنده لي يو هالوجه ديال لا فاش البقرة. مشينا للتيغر النمر، عنده هادي داكوغ. حنا غاديين بحال هكا. هنا قالك جو رابيل لي بارتي دو كور كي بورت لو ميم نون شي هنا غير جو رابيل هي استذكار ولا كنذكرو لي بارتي دو كور بالنسبه للحيوانات الاخرين. وهنا يعني داكشي اللي كاين ماشي شي حاجه مهمه. دونك اخواني اخواني وصلت لهاد الفيديو، سمحوا لي وصلت ل 20 دقيقه، طولت عليكم ولكن شرحت لكم بالدقيق، وان شاء الله غادي نكمل معكم حتى لاخر العام، وكنتمنى تنجحوا. وعلاش لا الا وصلتوني ل 1000 مشترك غندير لكم لايفات، ندير لكم لايف، غنختار واحد الوقت بالنص النهار اللي بلي وندير لايف ونشرح، ويكونوا اسئله وتكون شي حاجه اللي نايضه نوضه. داكوغ غير عاونوني بكومونتيرات وباشتراكات، جزاكم الله خيرا وشكرا. ولا تنسوا الضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو بالاشتراك، ولا تنسوا على الضغط اللايك للتشجيع وكومنتات زونين. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف.